صافي. السلام اخوتي ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الحبيب. انا خويا غنلبي لك الطلب اللي قلتي عاودنا على الحاج والقصه ديال الحاج مني كان في la centrale. انا معك اخي العزيز. واولا وقبل كل شيء ضروري من شي دخيله كنحيي خوتي المشاهدين كاملين ولا لا يخطيكم علينا، وبلا بكم نتوما راه حنا ما كنسواو والو. بغض النظر اخوتي على يعني j'aime و commentaire، وهذه كتبقى يعني اختيارات ديالكم وانتوما وجودكم، وبلا بكم نتوما واش غنقولوا للخوا. بغض النظر يعني على الادسانس ولا الفلوس ولا هادي، ولكني بعض الحوايج كيبقاو فيا انايا. يعني الانسان يعني كيبغي لخوه الانسان غير الدمار وقلبه كيتزير وهو الله اللي عالم به. شوفوا دابا هاد الانسان هادي اللي علقات اللي كدير الخير ديروه، يعني اللي ما يستاهلوش خصو يدير في اللي يستاهل. وتصنتوا على هاد الدخيله هادي وشوفوا شتي هاد الدريري مسكين اللي مازال في عمره 10 ديال السنوات، والبنت 8 والاخرى 6 والاخرى 3 سنين، اللي كساهم هاد السي احمد الله يكسيه يعني من الكسوة ديال الجنة هو ووليداته وليدات سيدنا محمد كفى اجمعين، خليل الله بنيته وزوجه ديالو. والله خوتي لا في الصيف الا كنا كنطلعوا للسطح، وكيدير هاد السطح عندنا بيت الا مشينا تنعسنا فيه يموت بنادم. وشتي الا مشيتي في الصيف دخلتي بنادم لهاد البيت وسديتي عليه وغبتي ساعة ديال المكانة تلقاه مشى عند الله. يعني كاين هو والظلام فوق منه، ماشي السطح الضالة. وهاد الضالة الا بغينا نطلعوا لهاد الضالة كنديروا السلوم، ما كاينش الدروج، كاين الدروج كيدخلك للبيت والسلوم. مني كنا بالليل كنطلعوا اخوتي نعسو انا والمراة والولد، مازال ما كملت عام. هذا مسلم غير هادي في حد ذاتها ما عمرني ننساها مدى الحياة. شوف اللي من القرباء ديالي وما بغيتيش هاد السي احمد يكسيهم. مني كنعسو اش كنديرو للولد باش كينعس؟ لان ما كاينش السور، كاينه غير الضاله. طلل راك في الخامسة. الولد ديالي كنديروا له الطوال في رجليه وكنديروا له السريفه وكنعقدوه مع ال parabole. وما عندناش حنا ال parabole، ال parabole غير ديال الجار. كان جار واحد اللي تمايا ما كاينش اللي يسكن في هاد السكنة. انت حنا رحنا ناعسين تمايا، حنا في يد الله. الا نتي ودختي غتهود لتحت. ومني كنتزيرو حاشاكم التبول او الغائط انا والمراة كتهود في السلوم. ولين كتهود للسلوم ماشي المحل ديالك، كتهود لباب الدار لتحت. كاينه بيت الماء في باب الدار، انت راك في الرابعة. هاد الولد هذا اللي حسيتيه، شوفوا اخوتي الفقر والسجن اش كيدير في بنادم. باش كنقول لكم بعدوا من السجن، راه كيسالي المستقبل والكرامة ديال بنادم وكيحطك امر الواقع. زيد ولا ولي شحال من واحد تعرض للتران ومات من اجل يعني خرج وكيلقى راسو لا مستقبل لا والدين. ما عليناش اسيدي. هاد الحاج وقيله الا ما خفت نكذب من تيفلت. بعد من تيفلت كان مسكين في الحبس معانا، كانوا مرة يديوه الحيدان، كيدوز من داك حيدال يديوه للامل. ولكن الشغل الشاغل ديالو مسكين كيدير المناتيف في قلب الحبس مع الموظفين. ماشي مسكين شي طوله ولا هادي، غير هو كان زويون وصعيعر ويعني، وكان معاه تا يوسف الطباشير، الله يطلق سراحك وليدا يوسف، ما شفنا فيك الا الخير وكنتي ولد مؤدب. هذا هو اللي تصاحب مع بوعبيد، وهاد بوعبيد يعني خدا منه داك المشاكل اللي كان كيدير ولا حتى هو كيستعملها. شوفوا كنقول لكم الحبس راه كيدي الا الهلاك. هو اللي كان وقع له المشكل مع التيمومي وكيدابز معاه. واحد الليلة هاد بوعبيد شعل العافية في الكوشه خوتي، كانوا دايرينو في الامل في العزلة بوحدو، الدخان خنق المساجن ديال الامل. مازال حنا كنا في المركزي ما وصلناش داك الدخان بزاف، كيخرج la cour، la cour غير الهوا. وجاو رجال المطافي وطفاو داك العافية وبداو كيخرجوا الناس للسبيطار. وكاين داك يعني اللي كيديروا الاسعافات الاولية وداك الاكسجين، كاين اللي تاثر بزاف وكيهزوه يعني في l'ambulance. وهذا تروينه يعني كان مصاحب هاد بوعبيد يعني مع هاد الحاج، وكان حتى الطباشير صاحبهم. بداو مسكين على المناتيف، وكل منتيف كيديوه للمحكمة وكيزيدوه حتى وصل 140 عام د الحبس وعنده المؤبد. إذا نشوفوا أخوتي المشاهدين تهور ديال الإنسان اش كيدير فيه واش غيوقع لهاد الحاج ومنين غيجي هاد الحاج وشكون هو. هنا كيهزوه، هزوه بقى على المشاكل، لأن الضغط ديال داك الحبس والندم ملي كيندم لداخل، surtout اللي عنده المدة قليلة ما كنهضروش عليه، حنا كنهضروا على المدة طويلة، كيبغي يعوض داك الندم بالتعنيف، ولكني ما كيتعوضش البنادم. تاليتها كيبقى عنده حل واحد، هو يحاول كيدير يخرج من داك الحبس بأي وجه كان، يا بالموت يا بالحياة، هي اللي غتوقع لهاد الحاج هذا. إذن السجن ما تبغيه حتى الواحد وما يقد عليه حتى واحد. شحال في عمره هاد الحاج؟ كان مازال صغير اخاي، ماشي نقولوا مازال شاب، كان شاب ما نقدروش هادي، ولكن هو مازال شاب. صغير وعنده أرنا. الحبس هذا. ها؟ مازال صغير وعنده الحبس هذا كامل. بحال قبيلة كنتي غتسولني قلتي لي على العناصر، شنو بغيتي تقول؟ بحال دابا من حدنا في هذا باش نجاوبوا. في المثال دابا واش هذا عنده الحبس اكثر من ابراهيم انزا ولا ابراهيم انزا اللي اكثر؟ دابا بغيتي تقول لي انت العناصر. العناصر شكون اللي عنده؟ انا هادوك ما كنسميهمش عناصر، كنسميهم رجال. شو على كلمة كنقول لك اش كنسميهم؟ رجال. رجال ماشي عناصر. وغنعطيك نموذج. حيت كيدافعوا على المسجون. لا ماشي غير رجال، كاين واحد اخر عايش في الظل، فين يبان هاد انزا، فين يبان هاد النينجا، فين يبان الاطراسي، ولكن عايش في الظل. مني عاود لك المونتيف ديالو كتحشم انت تقول المونتيف ديالك. كما هاد القضية خرجه غنديرها لكم خرجه. هذا واحد اخوتي وشو غير سميتو حميده. كاين شي ورث واش عند خوه او لا عند نسيبو، الله اعلم. ما بقيتش مكابطي واش قال لي خوه او نسيبو. وجا خصلة وجا كيتختل بحال اللي يعني غيضيف، ودخل للدار. الدار شكون فيها؟ فيها الراجل وفيها المرأة وفيها بنت وولد، وهاد الولد زيزون. غي هاد الكلمة وهاد القصة الصغيرة، هاد الخرجة اللي غنقول لكم، يمكن ما يديكمش النعاس اخوتي المشاهدين. كاين الورث، شو الطمع اش كيدير؟ شحال من واحد دابا كيغرو الطمع، كيصدق لا رزقو لا رزق داك الطمع، كيمشي كلشي كيما غيوقع لهذا. جلس معاهم وناض لهم بالليل وكيذبحهم، ذبح المرأة. هنا فين غادي يشمئز القلب ديالكم. ذبح الراجل هو الاول وذبح المرأة من اجل الورث والطمع، شوش غيوقع؟ وزاد ذبح البنت. الزيزون كيشوف فباه كيتذبح ومو وختو، اللحظة اللي جاي يذبحوه هدر. هكا كيعاود لنا الزيزون هدر، قالنا هدر. قلنا له شنو قال؟ قال انا لا، انا هكا، انا لا، انا لا، يعني هدر. ويمكن زاد على هاد الهضرة، الله اعلم. هذا زيزون شاف باه وامه وختو ذبحوه وجاي يذبحو هدر. مني قلنا له يعني علاش ما كانش عليك تذبحو، يعني هدر. قال لك لا، ذبحتهم ما نخليش، غادي يقول لهم شكون اللي ما عش عليه، ما بقاش فيه. فين يبانوا هادو؟ انا غير نموذج عطيتك غير شوية. ها وعطاوه الاعدام، وما ادراك ما الاعدام. كيبان درويش، كيبان لك درويش. هو المناتب ديال هادو يغطيهم كاملين. كيقول لي هذاك عاودنا عبد الله نينجا، عبد الله نينجا شوف الجرائم اللي دار على برا كلشي عارفه، ولكني في الحبس درويش. باش قلت لك انا كنحسبهم غير رجال، لان علاش كتشوف شي وحدين شي مناتب عندهم السي مسلم اخوتي المشاهدين اكدوخ. اخي السكوتي عاودنا، اخي السكوتي على بحال دابا داخل الاعدام كي داير، بحال بنادم الله يسلمك كيتحكم بالاعدام وكيدخلوه اول مرة للحي الاعدام. وهو بنادم اللي كيتحكم غير النوب الاولى بالاعدام ما كيتيقش. من الاول انا وقع لي غير 30 وطلعت وبقيت كنضحك. حتى الناس اللي مطيحين الارواح بداو يفرحوا، قالوا يعني ما بقاش الحبس، يعني ما بقاتش الروح كياخذوا عليها الحبس بزاف. وهذيك الصدمة، ما بالك الاعدام. الا الانسان كتجي سكرات الموت، غير باش تعرفوا شنو هو الاعدام، الا كتجي سكرات الموت مرة واحدة، هذاك سكرات الموت ديما معاه. خير الله يسر الاعدام، انت محكوم بالموت ديما. كيفاش العقل ديالك غادي يولي يفكر؟ غير هذه غير مسالة بسيطة اخوتي. كيفاش الانسان اللي محكوم بالاعدام واش العقل ديالو غيبقى يفكر في المستقبل ولا يدير علاش يولي؟ يعني هذه مسالة بسيطة. اذن بحال اللي كتقبض بنادم وقتلتيه وتولد واحد اخر للدنيا من داو جديد وقال هي هذه الدنيا، يعني الدنيا هكا فيها الحبس، حنا خلقينا في الحبس، ما كاين لا مستقبل. ما شتي التفكير ديالنا حنا هو ما عندوش. قال لك لا خاي الساكن بحال دابا ملي كيقول لك بحال دابا تماك لا رميتي بونتا كارو تسمع. بقاو السهات صاحبي، ما كاينش كلشي داخل سوق راسو، كلشي يابس. ما شنو هو الاعدام؟ شنو غتبقى تقول؟ مني غنخرج غنديرو ولا شو؟ غير الهضرة ديال التليفون ملي غيهضروا معاك الاحباب ديالك راه ما كتبقاش مفاجئة. غادي تقول وغادي نضرب منه واحد 28 او 30 كاع نقولوا غادي نخرجوا. شكون اللي ضمن لك انت غدوز 30 سنة غتعيشها؟ اذا انت محكوم، باش محكوم بالموت. راه خربوش دوز 34 و4 شهور، ومني خرج شم المازوت مات. ما عليناش، نرجعوا للقصة ديالنا غير باش تعرفوا الحبس شنو هو. ارنا واحد كان معانا، واحد عبد القادر، باه لاباس عليه، كان في الحبس الصغير محكوم ب 15 سنه. المهم نقصوا له هادي، دوز شي 7، دوز 7، خرج مشى لوجده. المشكل ديال شي موتور ما موتور، واش هو اللي بغى يديلهم او هو بغاو يديولو الموتور، صدق ضارب، صدق قاتل، صدق محكوم بمؤبد. محكوم بمؤبد، تهز داوه للرشيديه، داوه الرشيديه، تلاقاه هو وهاد الحاج، صاحبه هو وهاد الحاج. هاد عبد القادر يعني ماشي لعبها، مال الوقت دايرين فيه ثقه، يعني sergent ديال الحبس. شنو هو sergent ديال الحبس؟ كتعاونهم، تعيط للزياره، كتعرف كل واحد فين ساكن، التسياق هادي يعني كتعاونهم. عيط لفلان، دي فلان الفرملي، شوف فلان فين هو، كتقول لهم فلان راه في المحكمه، يعني معاونهم وثقه. وكيبقى هو التالي هو يعني، وكيبقى هاد الحاج تصاحب هو وياه. ها شوف هاد المنظر كيما هكا، وهي كطيح عليهم فكره، كيقول له بلا غادي نهربوا مع هاد الحاج. راك عارف كما قلت لكم مسكين كيعوض هاد الندم يعني بالتعنيف، ولكن ما كيتعوضلوش. هنا كيوقف له البغل، هنا بغى يدير حد لحياته، يا بالحرية يا بيموت. هنا غطيح عليه هاد الفكرة ديال l'évasion، l'évasion المستحيل، الهروب المستحيل. واش فهمتي؟ mission كما قال له الاخر واحد ال mission impossible، يعني ما يقدرش بنادم يديرو. كطلع لهم فكرة غادي يطلعوا للكاريطه، وقبل ما غيطلعوا للكاريطه غادي يصوبوا طوال يعني من الشراوط، وهاد الطوال غادي يكون صحيح ويكون طويل. ومن بعد ما غادي يكون طويل اش غادي يجيبوه؟ غادي يربطوه يعني مع هاد الساريه اللي في هاد الكاريطه الفوق في السطح. ومني غادي يربطوه يعني غادي يجي كيجري اخوتي المشاهدين، وغادي يصوتي وغادي يخرج على برا. وهي هذا هو يعني ال mission المستحيل. نخليوها هكا الفكرة ديالهم وعاد نرجعوا للتطبيق. يعني هادشي غيديروه مع l'appel، كيكونوا الموظفين كيدخلوا المساجن وكيسدوا عليهم، وهما غيديروا هاد العملية هادي. فعلا بقى عبد القادر كيلاهيهم، كيدخل l'appel، اجي الشاف لهنا، اجي لهادي، باش عاد يخلط عليه، وهو غادي يطلع وغادي يلوي عليه، يعني داك الخيط غيلويه وغادي يربطو فيه وغيجي كيجري وغيصوتي. غناخد معاكم انا هاد المسألة هادي دابا في النظرية ديالكم. بنادم في السطح وبغى يصوتي لواحد الزنقة، ويعني هاد الزنقة هادي مثلا غادي نقولو بعيدة بواحد 30 متر، خصك تضرب 30 متر وانت غادي في السماء، وعاد تضرب في السور اللي على برا. اذا مستحيل. لنفرض كان لاستيك وضربتي 30 متر وجيتي من السور برا، واش عندك شي بصيص ديال الامل ديال العيشة سي مسلم؟ غتضرب في السور برا غتموت بحال اللي هوتي من 5 او 8. فعلا. طلع كيدير هاد العملية، ساعة ساعة كيجري وكيمشي، يعني كيوصل حتى لتما او كيفاش كيوقع له. دابا هو دخلوا بقاو كيقلبوا على الحاج، ما لقاوش. عبد القادر كيشوف واش داك العملية نجحت له ولا لا، فين هو ما فين هو. كيديروها بداو كيقلبوا كيطلعوا كيلقاوه مازال يعني في السطح حاير كي غادي يدير، مع القلب ديالهم عامر عليه، يعني حسب اللي كيعاود اللي حاضر. قال لك قبضوه بالزراوط، قال لك ما خلاوش فيه، دقدقوه كيموت لهم في يديهم. الحل اللي غيديروا مازال بداك الشراوط كيقبضوه كيلوحوه، كيجي على واحد القادوس في la cour. هادي حسب اللي كيعاود. عاود كاين اللي كيقول لك، باش حنا نعطيو العبرة دقيقة، كاين اللي كيقول لك طلع مني مشى كيسبق، يعني هذيك المسافة طويلة، راه طاح وجا في القادوس ومات ديال الواد الحار. على اي حال من هاد الاحوال، هاد الشيء كامل مات، يا ضربوه ولاحوه، يا هو تلاح والعملية ما نجحتلوش. يعني حنا كنعطيوها العبرة. كيتوفى مسكين مول هاد المؤبد و140 سنة ديال الحبس. ها علاش كنقولوا لكم السجن، شوفوا الاثار ديالو وشوفوا الانسان فاش كيفكر، يعني كيفكر في الموت قبل الحياة وفي الموت احسن من السجن، لان الحبس مني كطول فيه كتولي كتفضل تموت وتشريها بالفلوس. وماتوا ناس قدامنا وداروا كوردات، شربوا التسمم، قتلوا راسهم، داروا كل شيء اخر مناش من الحبس، لان ما يقدرش تواجهو. و surtout الانسان اللي كيدخل وكيزيد المناتيف كيعرف راسو ما خارجش لا محالة. اذا فكر، هو قال هاد l'évasion المستحيل، هاد الهروب المستحيل، فضل يموت وما يبقاش في الحبس، لان الحبس ما فيش الورود. الحبس كتولي تقلب على الحرية، مني ما كتلقاش الحرية وكتعيا من داك التعنيف كتقتل راسك. كيوقع بزاف اللي مشهورين كيهضروا عليهم، جنينة مسكين الله يرحمه، شليح بزاف، عندنا ما يزيد الالوفات اللي انتحروا لان الحبس صعيب. ها هو هاد الحاج يعني عيا وما يدير في المشاكل وعيا، وفي التالي استهوني يموت. انسى اللي قال لي عليه، يعني واش هو عارف هذاك هاد السلاح الابيض وهو كيقتل يعني الحراس ويضرب المساجن، وعارف راسو بالله غادي يموت وزيد عند داك الموظف حامل السلاح، اذا كيفضل الموت. شتي ولو حتى وكان ما ضربوش راه غيبقاو غيقتل راسو، حيت الانسان الروتين تا ديال الجرائم كيعيي، كيقول انا عييت من هاد الشيء بركة عليا، يعني داك الشيء اللي كنت باغي نوصل له تعديته. اذا بنادم مني كيركب اش كيدير؟ كيولي كينزل. هنا علاش كنقولوا لكم حنا السجن قبيح. النصيحة الوحيدة ديالي بعد من طريق الحبس، حاول تبعد من طريق، سلم في حقك. قال له سلم في الخاوي تنجا من العامر، سلم في حقك وراك اللهم لك الحمد. ما كاينش بحال الحرية، وما كاينش بنادم بحال ينعس في الدار ديالو ومع وليداتو. حنا هاد القصص راه كنديروهم اخوتي العبرة، حنا الا ما كانش العبرة ما عندنا ما نديرو بها. الجريمة لا تفيد اخاي بتاتا. شو دابا باش نختموها، هاد الحكام اللي غادي يولي راه حكام صعيب اخوتي، ويحاول بنادم ما يرتكبش شي جريمة او يسرق، حيت راه المغرب مقبول، اش فهمتي، على كاس افريقيا منظم هنا، مورا كاس العالم اللي جا في المقله ماشي غير غيتقلى، غيتشوط، غيتشمع. والحبس شتو كي ولا الحبس، ولا صعيب، ولا الزيار، ما بقاتش الحرية كي كانت. وهنا كتنتهي القصة ديالنا، الا قصة المقبلة ان شاء الله بحول الله. السلام عليكم اخوتي الاحباب.